مرحبا بكم في قناة كورة ميديا، القناة اللي كتجيب لكم كل جديد على المغرب من اخبار، ثقافة، كورة وكل شيء بوزيتيف على بلادنا. القناة هي البلاصة اللي غادي تلقاو فيها كل ما هو مميز على المغرب. ما تنساوش ديروا اعجاب، اشتركوا في القناة وتشاركوا الفيديوهات مع اصحابكم، وخليوا لنا آراءكم في خانة التعليقات. يلا بينا نبدا. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة على بلاد. أشوف أصاحبي المدينة هذه مدينة هذه، والله العظيم هي المدينة وكتضحكوا لنا على الجبل. واد دايز تحت الديور يا جدك. طازي يا ودي الجزائر، دابا هذه خوتي دولة غازو بترول، دابا هذه غتعطيوها دولة غازو بترول. وتجيو عندي هنايا للرباط ونقزوا لي الله اكبر عمي تبون، الله اكبر عمي تبون. هذا على تبون، هذا علاش كتبغيو العسكر، وبالشعارات الشعب العسكر خاوة خاوة. شوف الشلالات وسط الشانطي. البنية التحتية في أخرى دولة في المنطقة. ارفد يا جدك ارفد، هكا بصبع. بتكلم عن المنتخب المغربي العظيم، بتكلم عن المنتخب المغربي اللي الناس مش عارفه تلاقي له ماسكه، فعماله تقول لك لا اصل التحكيم والرشاوي والفوزي لغجع والمش عارف ايه وبتاع. ما هي حجه البليد فوزي لغجع دي انا عارفها. ايوه انت اول ما تلاقي اللي حوالي، بص احنا فينا عاده عامه لما حد فينا يفلح وينجح ويطلع من المستنقع اللي احنا فيه ده ويقدم مستويات كبيره، فاحنا جاهزين بتهم الفساد وبتهم المحسوبيه والرشوه وشويه الكلام الفارغ ده. يعني مصر لما خدت 3 افريقيا ورا بعض وكان احنا سهمنا العالي، كان يقول لك بقى عيسى حياته والكلام ده كله. خلصنا بقى من فقره عيسى حياته، دلوقتي بقى فقره بقى فوزي لغجع بقى، على اساس ان فوزي لغجع ده هو السبب ان المغرب يعني ايه. هو الراجل تدخل برضه بالرشاوي وكسب المغرب كاس عالم تحت 20 سنه. هو نفسه برضه بالفساد وصل المغرب ان هي متواجده في سيمي فاينل كاس عالم 2022، والمغرب اللي هي متواجده في نهائي بطوله كاس الامم الافريقيه في المغرب. هي دي اللي فعلا كانت محتاجاها الكره المغربيه عشان تثبت افضليتها. دي كانت محتاجه تدخل فوزي لغجع بصراحه. يعني هي دي فعلا فوز المغرب على نيجيريا بضربات الجزاء، هو ده اللي كان هيثبت افضليه المغرب. الف مبروك للشعب المغربي، الف مبروك للناس المحترمه، الف مبروك للناس اللي بتشتغل. يا جماعة بعرف محبتكم وبعرف انه عم تحكوا بسبب الغضب اللي صار، لكن لم يمت اي رجل امن. ارجوكم لم يمت اي رجل امن. والرجل اللي عم تتنقلوا صوره وفيديوهاته واللي تعرض لاصابة خلال مباراة المغرب والسنغال عنده اهل اكيد عم بيشوفوا فيديوهاتكم وعم بيشوفوا اخباركم وعم بيشوفوا انه ابنهم مات افتراضيا، لكن الرجل لم يمت. والامن الوطني المغربي اضطر لاصدار بيان لنفي هيدي الشائعة، لانه في عيال بالدق. ما تنسوا المباراة، ما حدا طالب منكم تنسوا المباراة، ما حدا طالب تنسوا اللي صار خلال المباراة، لكن لم يمت اي رجل امن. سلامة قلبه وسلامة قلب كل الشباب المغربي وسلامة قلب الامن المغربي، لكن هيدي مجرد اشاعة، وربما اللي اصدرها لا لابعاد النظر عن اللي صار. لا، اللي عمل الشغب واللي تم القبض عليه لازم يتحاكم ولازم يتعاقب، لانه اللي صار غير طبيعي، لكن ما في اي وفاة الحمد لله. مشكورين والله إلا مشكورين الصحفيين والمعلقين والرياضيين من دولة الإمارات العربية الشقيقة، يقومون بالواجب وأكثر، يتقاسمون فرحنا ويتقاسمون سراءنا ويواسوننا في مآسينا. احتمال إيقاف 11 لاعبا أساسيا من منتخب السنغال والجهاز الفني من 4 إلى 6 مباريات في كأس العالم 2026 مع غرامة مالية بسبب مغادرة أرض الملعب خلال نهائي كأس الأمم الإفريقية أمام المغرب. في حال تأكيد العقوبة قد يغيب لاعبو السنغال عن دور المجموعات وربما دور 16 إذا تأهل المنتخب. وحسب الموندو ديبورتيفو قد يمنع الاتحاد الدولي لكرة القدم منتخب السنغال من المشاركة في كأس العالم. تحياتي للمملكة الشريفة وناس المملكة الشريفة اللي دارها بينا، دعوتنا ما كتزقلوش كتجي فيه. ومرة أخرى مشكورين خالد جاسم، مشكور المعلق الجميل فارس عوض
وكذلك الاصدقاء ديالنا من دوله الامارات كامله اللي كيساندونا واللي كيدعمونا واللي كيواسيونا. نحبكم اللهم يا ارحم الراحمين. هذه من نعمه ديال المحبه وديال الاخوه اللي كتجمع ما بين المملكه المغربيه الشريفه ودوله الامارات العربيه الشقيقه شعبا وملكا وحكاما. تحياتي لكم. النيابة في المغرب بتقول إنها هتمدد الفترة اللي هيقعدوا فيها السنغاليين أو الجماهير السنغالية اللي عملت الشغب، هيقعدوا فيها تحت التحقيق، لأنه وأنا وجهة نظري إنه ده رجولة ومية مية الصراحة، لأنه العيال دي لازم يتحقق معاه وتتعاقب على كل حاجة عملتها. المناظر اللي عملوها في الملعب وكأنهم بيقولوا لو ما فزناش باللقب هنكسر وهنعمل، والتكسير والتخريب اللي عملوه كل ده يتحاسبوا عليه. فتحياتي للأمن المغربي على انه هو متحافظ على الناس دي لحد دلوقتي. اللي هم رئيس السنغال طلع يقول لك الروح الرياضيه اللي كانت موجوده من لعيبتي، طب والجمهور اللي عملوه ده والمدرب الحاجات اللي عملها كل ده ايه؟ ما شفتوش؟ فتحيه للامن المغربي وللنيابه المغربيه. ولا ñu agressé gars yi ñu ngi agressé gars yi gis ngeen naar yaa ngi agressé restaurant Mama Africa. oh غيتضرب يلا غيتضرب يلا غيتضرب يا ربي يسقلها خويا يا ربي يسقلها يا ربي يسقلها يا ربي يا ربي شو واحد ميدواه كيف ما تقوتش اللي يدير لي يا ربي السلامة يا ربي يسقلها خويا يا ربي يسقلها. ايش هذا؟ لازم نبلع. السلام عليكم. هذه اخبار زوينه. لا صافي قربنا غنسكتوا لهم الحجره. ميريكان رسميا كتعلن الدعم ديالها للمملكه المغربيه باش يولي عندنا كرسي دائم في مجلس الامن الدولي باش نبقاو نمثلوا القاره الافريقيه. دابا القدام المغرب ما كاين غير المفاجات، ما كاين غير الدق والسكات، يا معانا يا ما معاناش راك ضدنا. وسين الدقه فين غتجي؟ الجزائر كتشفاو عينا ما نحشموا نتوما ما بغيتش تحشموا. كاين اليوم العرب كاملين يعرفوا كيفاش ربحتوا كاس افريقيا 1990. وثائقي ديال فرنسا خرجوا منها بالعربي. الفريق الجزائري اللي لعب في كأس العالم عام 86 واللي فاز بكأس الأمم الأفريقية عام 90 يعود إلى الأضواء بطريقة درامية تماما، حيث أن على الأقل 9 من لاعبي هذا الفريق أنجبوا بنات أو أبناء يعانون من إعاقات شديدة. تساءلنا عدة مرات هل مسيرتنا الرياضية هي السبب في الذي هو إعاقة أطفالنا؟ يبدو أن أطباء روس قد أعطوا منتجات منشطة لهؤلاء اللاعبين. كان كأس الأمم الأفريقية 90 هو لحظة المجد لمهاجم الكبير جمال بناد أفضل هداف. بعد 20 عاما ها هو في طليعة معركة أخرى. ولدت مع هذا الإعاقة. شك حول أصل إعاقته. نحن نبحث عن الأسباب اللي خلت أطفالنا يولدون معاقين مع تشوهات مع نقص. أنا نتساءل لماذا؟ في هذه الفريق الأسطوري جمال ليس الوحيد الذي أصيب بهذا المرض. لاعب الوسط السابق كاتي سعيد والد مدينة التي تعاني أيضا من إعاقة كان أول من رسم علاقة بين مسيرته الرياضية وإعاقة طفله. محمد شعيب المكلف بتزويد المهاجمين بكرات جيدة لديه 3 بنات جميعهن معاقات، واحدة منهن توفيت. في المجموع هناك 9 لاعبين دوليين سابقين في كرة القدم تأثروا بنفس المتلازمة. إذا أعطوني كأس العالم وصحة ابنتي سأختار صحة ابنتي. لا مجال للمقارنة. إذا إذا كنا نتحدث عنه فهذا لأننا نعاني. ما حنوش في الشعب ديالهم، ولادهم، اللعابة ديالهم اللي كيتقاتلوا على الرابطو. أنا لا أعلم لماذا المعلق الرياضي حفيظ الدراجي دائما ينتقد المغرب والمملكة العربية السعودية، ما أعرف ليش. طبعا حفيظ الدراجي في المغرب في الفترات الماضية استقبلوا في كازا، في الرباط، في أكادير، مارينا أكادير، طالع في السكوتر. ناكر المعروف بصراحة، ناكر المعروف أبدا. ردك قاسي على المغاربة رغم استقبالك، وشربت عندهم الحليب والتمر وخدت ما شاء الله الأسواق، لفيت الأسواق وما خليت أي مكان، وجاي الآن تنتقد المغرب للأسف الشديد.
ناكر معروف صراحه حفيظ الدراجي محمد تقي. والله يا عبد الله انا اقول لك اياها باختصار، القافله تسير وان شاء الله راح نحضر كاس العالم في المغرب بعده في المملكه العربيه السعوديه. وانا رسالتي ان المغرب والمملكه العربيه السعوديه بقيادتها وبشعوبها لا ينظرون الى انسان ناكر للجميل والمعروف. صحيح. ليس فقط للمغرب وللمملكه العربيه السعوديه بل للامه العربيه اللي عايش فيها. بالضبط. اعتقد له اجندات خارجه التعدي والاساءه وقله الادب اللي قاعدين نشوفها، لكن العتب ليس عليه، العتب على القناه التي الى الان وضعت هذا الانسان في هذا المكان السيء. لذلك انا اعتقد توجهات الكره او توجهات الدول العربيه واضحه، احترام، تقدير، انتقاد بناء وليست الاساءات. صحيح. كل التوفيق للمغرب ان شاء الله وبرجالها وبقيادتها الرشيده ولي عهد الامين. كذلك السعوديه. كل التوفيق ايضا للمملكه العربيه السعوديه بالضبط. بقيادتها، ونحن راح نحضر ان شاء الله. ان شاء الله. وخليه يجلس في بيته ان شاء الله. العالم في المغرب وكأس العالم في المملكة العربية السعودية. أنا لا أعلم لماذا المعلق الرياضي حفيظ الدراجي دائما ينتقد المغرب والمملكة العربية السعودية، ما أعرف ليش هاي الانتقادات. أنا أعرف. إيه نتكلم عنه، بس ليش ينتقد حفيظ الدراجي دائما المغرب ويروح يرجع المغرب ويروح يرجع السعودية؟ ليش الانتقادات؟ ما أعرف والله. حفيظ الدراجي ما عجبوش الحال وكيحشي الهضره للمنتخب الوطني المغربي والمغرب كامل زعما، وديك الهضره ديال ان راه كاينه مؤامره وان راه الكاس افريقيا راه باغيين يعطيوها للمنتخب الوطني المغربي وديك الهضره الخاويه. حنا غادي نقراو واحد البوست اللي لاح وشوفوا الحشيه الهضره ديالو كيفاش بغى يوصل هادشي اللي قلت لكم انا في الاول. قال مجرد ملاحظه، رواد المجموعات الاربع الاولى في كاس افريقيا بالمغرب سيواجهون اصحاب المركز الثالث في الثمن النهائي الا الجزائر وحامل لقب كوت ديفوار عن المجموعتين الخامسه والسادسه اللي فيها الكوت ديفوار واللي فيها الجزائر. قال لك حيث سيواجهان صاحبي المركز الثاني. لو جئنا في المركز الثاني كنا سنلعب ضد الكوت ديفوار او الكاميرون، وبما اننا نلنا المركز الأول فسنواجه السنغال أو جمهورية الكونغو، فمرحبا بمن تم اختيارهم لملاقاتنا، سنلعب بنفس الروح والله خير الماكرين. نظرية المؤامرة دابا هما من الآخر كيقولوا كاع إلى المغرب داها، راه المغرب تعطات ليه. لا سيدي، المغرب عنده أحسن سكواد في لاكان، أحب من أحب وكره من كاره.